السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفی، اما بعد۔ آج کا ہمارا ٹاپک دشمن کی زبان کو بند کر دینے والا آج کا ہم رقیہ اپلوڈ کریں گے۔ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے اور اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے ہم قرآن اور حدیث سے یعنی قرآنی آیات اور ماثورہ دعاؤں کے ساتھ ہم رقیہ کرتے ہیں۔ تو یہ آج کا جو رقیہ ہے، جو دشمن بار بار عمل کرتا ہے، پلٹاتا ہے اور زبانی تکلیفیں دیتا ہے، ایسے دشمن کے لیے یہ بڑا مجرب ترین رقیہ ہے۔ 8 سے 9 سال کا اس رقیے پر میرا بڑا تجربہ رہا ہے۔ اللہ کی توفیق سے جس دشمن کے لیے کیا گیا یا کرایا گیا، اللہ کی توفیق سے وہ دشمن ختم ہو گیا، اس نے صلح کر لی، معافی مانگ لی، یا وہ باز آ گیا، اس عمل سے رک گیا، یا اللہ رب العالمین نے اس کو یہ بات ہی بھلا دی۔ تو آپ نے اس رقیے کو توجہ کے ساتھ سننا ہے انشاءاللہ۔ جو بھی دشمن سے پریشان ہے وہ اس رقیے کو سنیں انشاءاللہ۔ اس کے فوائد میں واضح نہیں کروں گا، آپ خود اس کے فوائد انشاءاللہ دیکھیں گے، کیونکہ زیادہ اگر میں بہتر بات کروں تو کچھ لوگ ایسا سوچتے ہیں یوٹیوب پر سبسکرائبر بڑھانے کے لیے ہم بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں۔ نہیں، انشاءاللہ اب تک جتنے بھی رقیے ڈالے ہیں ھذا من فضل ربی، اپنے تجربات ڈالے ہیں، اور آگے بھی انشاءاللہ امید کرتے ہیں اپنے تجربات ہی شیئر کریں انشاءاللہ۔ تو توجہ کے ساتھ سنیں، بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں۔ صبح شام اس رقیے کو گھر میں باواز بلند چلائیں اور سنیں، انشاءاللہ دشمن اللہ کے حکم سے اس کو اپنی پڑ جائے گی انشاءاللہ، اس کا منہ اللہ رب العالمین بند کر دے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه،
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم اكفناهم بما شئت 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 اللهم إنا نجعلك في نحورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. या अल्लाह जितने भी दुश्मन हैं, जितने भी सुनने वाले हैं, उनके दुश्मन हैं, अगर उन्होंने सताया हुआ है, तंग किया है, या अल्लाह परेशान किया हुआ है, अल्लाह इनको तबाह बर्बाद फरमा। या अल्लाह इन दुश्मनों की जबानों को बंद फरमा दे। या अल्लाह इनके मुंहों को बंद कर दे। जिस मुंह से, या अल्लाह जिस जबान से ये तकलीफें पहुंचाते हैं तेरे बंदों को, तेरी बंदियों को, या अल्लाह इनकी इन जबानों को बंद कर दे। اللهم إنا نجعلك في نحورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم فسيكفيكهم الله. या अल्लाह हमें इनसे काफी हो जा। وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يعقلون فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم سميع البصير. صم بكم عمي فهم لا ينظرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يفقهون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يمكرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا ينظرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يفقهون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يفقهون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يمكرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا ينظرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يفقهون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يفقهون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يمكرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يفقهون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يعقلون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا ينظرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يمكرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير. صم بكم عمي فهم لا ينظرون
فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يفقهون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يعقلون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يمكرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا ينظرون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يعقلون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يعقلون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يمكرون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا ينظرون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يفقهون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يعقلون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يمكرون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يفقهون صم بكم عمي فهم لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا ينظرون صم بكم عمي فهم لا يعقلون صم بكم عمي فهم لا يمكرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يتكلمون صم بكم عمي فهم لا ينظرون صم بكم عمي فهم لا يفقهون صم بكم عمي فهم لا يعقلون صم بكم عمي فهم لا يمكرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا ينظرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يفقهون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يعقلون فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم سميع البصير صم بكم عمي فهم لا يمكرون فسيكفيكم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يبصرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يتكلمون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا ينظرون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يفقهون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يعقلون فسيكفيكهم الله وهو السميع البصير صم بكم عمي فهم لا يمكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون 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 اللهم دمر ديارهم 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 اللهم دمر أعداء الدين اللهم دمر أعداء الدين اللهم دمر أعداء الدين اللهم دمر ديارهم اللهم دمر ديارهم اللهم دمر ديارهم اللهم دمر ديارهم
اللهم دمر ديارهم، اللهم دمر أعداء الدين، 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 اللهم دمر أعداء الدين. اللهم مجري السحاب ومنزل الكتاب هازم العذاب شديد العقاب سريع الحساب، اللهم اهزمهم وزلزلهم زلزالا شديدا، اللهم اهزمهم وزلزلهم زلزالا شديدا، اللهم اهزمهم وزلزلهم زلزالا شديدا. اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم، اللهم خذهم أخذ عزيز المقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز المقتدر، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا، اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا، اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأغشيناهم فهم لا يبصرون، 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 فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إن الله على كل شيء قدير. فأغشيناهم فهم لا يبصرون، صم بكم عمي فهم لا يرجعون، فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إن الله على كل شيء قدير. صم بكم عميا فهم لا يرجعون، فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إن الله على كل شيء قدير. اللهم مجري السحاب ومنزل الكتاب هازم العذاب شديد العقاب اهزمهم وزلزلهم زلزالا شديدا. اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم، اللهم خذهم أخذ عزيز المقتدر، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا، اللهم احصهم عددا وقتلهم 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 بددا. ضربت عليهم الذلة، ضربت عليهم الذلة، ضربت عليهم الذلة، ضربت عليهم الذلة، ضربت عليهم الذلة. या अल्लाह दुश्मनों के मुंह के ऊपर जिल्लत और रुसवाई मार दे। ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्ला, ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्ला। या अल्लाह हम नहीं जानते कौन दुश्मन है कौन नहीं है, या अल्लाह तू बेहतर जानता है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, तू हर चीज पर कादिर है। या अल्लाह दुश्मन जहां कहीं भी है, जिस कोने में जिस गुप्चे में बैठ के बैठा है, या अल्लाह छुप के बैठा है, या अल्लाह तू इसके ऊपर जिल्लत को मार दे, या अल्लाह रुसवाई को मार दे। ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लत वल मस्कना, ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लत वल मस्कना। या अल्लाह जिल्लत और मिस्कीनत इसके मुंह पे मार दे। ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लत वल मस्कना, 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 ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लत वल मस्कना।
ضربت عليهم الذلة والمسكنة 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 إن شانئك هو الأبتر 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 فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم
وزلزل أقدامهم وانزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وانزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وانزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين وانزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم اهلك الظالمين بالظالمين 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 اللهم اهلك الظالمين بالظالمين